ها بوران عنا. مساء الخير. اهلين خالي، مساء النور. مساء الخيرات ابن عمي. اهلين وسهلين. خير خالي خير، مالك قاعدة تيجي بالليل؟ ليش جاي لعنا؟ ايه انا اجيت لعندكم ومالي راجعه على بيتي، لا هلا ولا بعدين. لا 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 خير، شو صاير بينك وبين جوزك؟ عم تبكي؟ اوعى يكون ضاربك. ها والله والله اذا كان ضاربك لغسل فيه المزابل. جوزها مو ضاربة ابن عمي. لك شبه هيك كانوا عم تبكي؟ من الخناقة ابن عمي، من الخناقة. خناقة؟ مع مين الخناقة؟ تقاطلت مع اختي رتيبة وتركت البيت وطلعت. ايه ايه، وشو صار بعدين؟ بس حملت حالها وطلعت من البيت. هيك؟ بوران بكل بساطة تركت البيت وطلعت؟ ايه بهالبساطة. هنادي. شو؟ احكي لي شو السيرة؟ بكره انا رح استناه بالحمام، وش كان ما اجى وطلب يرجعك لاعمل له منفض نسيه اسمه. خالي الله يوفقك، قل له يطلقها. رح اقول له، بس ما بوعدك انه يوافق. ايه انا ما برجع الا ليطلقها. هلا ما في حكي خالي، ليجي بكره. معك حق يا بوران، والله معك حق. مديحة بالناقص كلمة. ها يعني جوزها يتجوز عليها، معلش ابن عمي؟ نحن ما بدنا نخرب لها بيتها بنت عمي.